بصوا بقى كده اتبل معاكم البطاطس. ماشي، دي التتبيله اللي انا على طول بعملها، بتبلها واسيبها شويه وبعدين بحطها في الصلصه تشرب من بعضها. ماشي، ده كده قرن فلفل اهو، موجود عندك بقى، مش موجود عايزه تحطي براحتك يعني. ماشي، دول حبه بهارات، معلقه كزبره كده مش كتير. ماشي، حبه كركم. كركم على فكره بيدي طعم في الاكل حلو. ماشي، دي كده معلقه كمون. توم باودر معلقه. بصل باودر معلقه برضو. وحطيت انا كمون وكل اللي قدامي ده انا حطيته. ماشي، هتبلها بقى بحبه ملح كده. نسيت الفلفل، فلفل اسود بس. بس بقى كده دي ماجي بودرة. ماشي، حبة ماجي بنطعمها بيهم يعني عشان يبقى طعمها حلو. خلاص، كده توم. احط معلقة توم حلوة كده كبيرة، تديها بقى ريحة فظيعة، ريحة وطعم طبعا معروف كده كده اي طبخة بنحط عليها معلقة توم نية في الصلصة كده. بس انا هتبل بيها كده وهوريكم بقى هعمل تاني. بصوا بقى كده وانا اساسا قطعت البطاطس على البصل على كله. بص بقى بروح عاملاها كده وسايباها بقى كده حوالي بتاع ربع ساعة. خلاص، عايزه اقول لك بقى بتدي طعم فظيع. اما تتبلي بقى كله مع بعضه كده وتسيبيها شويه، كل ده بقى التتبيله ديت بيشرب منها البطاطس والبصل، بيبقى طعمها جميل جدا اهو زي ما انتم شايفين كده. ماشي، هسيبها بقى كده تتبل مع نفسها واما تتشرب بقى. بصوا انا كده كده بفك الصلصه في الصينيه في جنبي، بس انتوا مش هتشوفوها. خلاص، وتعيش بقى كده مع نفسها كده شويه حلوين، وبعدين ابتدي احطها في الصلصه واسقيها بقى شرب. بصوا بقى كده انا جبت الكبه بتاعتي ماشي، هجيب بقى الخبيزه اهي اللي انا عاملاها. على فكره انا حاطه عليها سلق، عاملاها في شويه ميه كده بسلق وكزبره خضراء. ماشي، هضربها بقى كده نص ضربه، مش هضربها كتير لان الخبيزه تستحب ان هي تبقى خشنه، مش زي الملوخيه تبقى ناعمه. ماشي، في حته وقعت بره مش مشكله هنجيبها. وانا حاطه لها على فكره شويه شوربه بيغلوا شويه كده عشان اعرف اضربها. كده اللي وقعت اهي. ماشي، احط لها بس حبه ميه كده صغيرين من من الميه بتاعتها كده اهو كده. وابتدي بقى هضربها. ماشي، هختبرها كده بالمعلقه اشوف لسه عايزه شويه. بصوا بقى كده ما تبقاش ناعمه وهتبان برضو لما تحط في الشوربه. بصوا بقى بسخن لها شوربه اهي، شوربه اللحمه هتغلي زي شوربه الملوخيه بالظبط، وبعدين هنتشها بالتومه. بصوا بقى كده الشوربه اهي بتغلي خلاص. الشوربه متحطش عليها حاجه، احنا كده كده
مملحينها وكل حاجه ايه، حطيناها في مع اللحمه وهي بتتسلق. خلاص هنزل بقى كده بالايه، بالخبيزه اهي. اهو اهو، كل ما بتغلي كل ما ايه، ما بتتقل. بصوا بقى خضرها، بصوا خضرة ازاي وجميله، جميله جدا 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 وحلوه بقى اللي عندهم كحه وكده، حلوه جدا. الدكتور بيقول كده بتمسح كده الصدر كده، بتمسحه كده، بتخليه ايه بقى، اللي عنده كحه بقى مزمنه ومش عارف ايه، دي ما تقطعهاش طول الشتاء، تحفه جميله جدا. بيتحط لها ايه بقى عشان تتخن بقى كده وتلف بقى كده وتغمسيها، ماشي. تحط لها ايه، حبه رز مش كتير. بصي اهو، قد ملو ايديكي كده ايه رز، وسيبيها بقى. واما تبتدي بقى تتخن بقى كده والرز يبتدي ايه يستوي جواها، هنبتدي بقى نعمل لها طشه الثوم زي الملوخيه بالظبط، بس طشه الثوم بتاعتها ما بتحطلهاش كزبره، خلاص يعني كزبره ناشفه لا. بصوا بقى كده، دي بقى الايه، التركايه بقى بتاعتها بقى، ان انت بقى يبقى عندك، بصي اهي، حزمه كزبره كده على شبت، بس مش كبيره قوي يعني، صغننه، عودين عودين. وهبتدي بقى ايه، اخرطها بقى كده ايه رفيع جدا. دي بقى بتبقى طعمها تحفه، الكزبره الخضراء كده كده عارفين بتدي ايه، اي طعم ايه جميل للاكل. خلاص الشبت يعني ما تكتريش، هم عودين بس، انا طبعا عشان عندي عودين شبت ايه مستخسره ايه اسيبهم، قلت اخرطهم عليه. خلاص اهو، وهسيبها بقى ايه تغلي، بس كده. نعمل بقى ايه الرز. بصوا بقى كده ايه، اهو كيس الصلصه فك، حطيت معلقه سمنه، وهجيب بقى ايه البطاطس اللي شربت من التتبيله اهو، احطها بقى كلها كده اهو، اهو كده، عشان مقطعه البطاطس تخينه، حاسه ان فيها ايه شويه حاسه ان فيها لسه ما اتقطعتش. خلاص اهو كده، هبتدي بقى ايه الطبق ده كده. انا خدت شوربه طبعا من ايه، من اللحمه. خلاص نحط بقى بقيه الشوربه فين، على البطاطس بس اهو، واسيبها بقى كده ايه بقى تستوي، وبعدين ابقى احط اللحمه في قلبها، ماشي اهو. بس بصوا بقى كده ايه، بعمل الرز اهو، حله فيها معلقه سمنه صغيره، ما بكترش سمنه في الرز، ماشي. الشعريه، بصوا هنا اهي الكوبايه اهي ايه بتغلي اهي معاكم اهي. خلاص ودي صينيه البطاطس، الرز اهو كده خلاص كده اتعمل، هحط عليه ميه وخلاص. بصوا كده بقى حطيت اللحمه اهي، وهسيبها بقى ايه تاخد غلوه وهطفي عليها.